السلام عليكم إخواني أخواتي الكرام. في هذه الحلقة جئت لأشرح لكم كيفية زيادة أو رفع صوت المايك. إذا أنا كنت أعاني منذ أسبوعين من هذه المشكلة، ولم أكن أدري كيف أقوم بتصليحها، أو هل هناك خطأ في الميكروفون المتواجد عندي. لم أكن أعلم ماذا يجري إطلاقا، إلى أن علمت أن هناك كما يقال بروجرامات أو إصلاحات صغيرة نقوم بها تصلح لكم المايك وترجع له صوته العادي الكبير، ونرفع له الصوت. أولا علينا الذهاب إلى أيقونة الصوت هنا في الأسفل، ثم نضغط على الضغط على اليمين، ثم نذهب إلى بريفيري d'enregistrement. نضغط هناك ضغطة، ثم نجد الميكروفون الذي أنا أتحدث به معكم الآن، ثم نضغط properties، ثم نذهب إلى النيفو، ثم نرى أن هنا النيفو هو 24. يجب أن نزيد المستوى إلى أقصى حد 99. عندي هي أقصى حد، ثم نضغط أوكي، ثم نعود هنا أوكي. وكما ترون ارتفع الصوت بكثرة. ونتمنى أن يكون الفيديو أعجبكم. لايك، سبسكرايب، ونلتقي في المزيد من الفيديوهات إن شاء الله.